ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا. هنشوف النهارده كتابة حرف الألف بالقلم العريض. طبعا شورت جراف يا جماعة. ادي الألف ارتفاعه 3 نقاط. ده حرف اللام يا جماعة، ادي شبه حرف الألف بالظبط. وبعدين باخد قاعدة للأسفل كده مرتكزة على السطر زي ما انتوا شايفين كده. هنكتب طبعا اللام مع حرف الراء. اللام مع حرف الايه؟ الراء. طبعا انا مرتفع باللام قد ايه عشان يبقى نزول الراء على سطر، وطبعا في ميل بالشكل ده واضح امامكم. وده حرف الالف اللام مع اللام زي لفظ الجلاله. طبعا شوفوا الميل يا جماعه، دي هنا الزاويه دي زاويه قايمه. طبعا دي نماذج لاتصالات الحروف مع بعضها، الباء واللام والياء واللام. هنشوف ثاني. ادي حرف الايه؟ الالف، واكمل عليه باخد حرف اللام. شوفوا يا جماعه منبسط على سطر، طبعا في زاويه، في ميل تحت، في ميل اهوت واضح. الميل دوت بيرتكز على السطر، ودي زاويه قايمه حاده يا جماعه، مسننه مدببه قايمه. ادي حرف الباء مع اللام، طبعا سنه كده. وبعد السنه ديت بنزل باللام عادي جدا على السطر واعمل سن 3 او كده. الباء ياء باء، بيت، كلمة بيت. شوفوا حرف الياء الوسطية عاملة شكلها ازاي. كلمة حبيب، كلمة ايه؟ حبيب. ادي الحاء والباء وبعدين الياء وبعدين الياء، الباء تاني. شوفوا يا جماعة ارتفاع الكلمة قد ايه بدايتها ومنبسطة على السطر. برضو دي كلمة بخيت. ادي الباء والخاء وبعدين الياء والتاء بالشكل ده. تقبلوا تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.